يا حبيبي، العروسة للعريس والفرج للمتعيس، شو أجي أعمل؟ على قولتك، بس أنا بصراحة تشجعت إني أتجوز يا أبو إبراهيم. ألف ألف مبروك، أكيد حاطت عينك على وحدة. لسه، بس بدور على وحدة تكون ملكة جمال. خود الحلو وقعد إقباله، وإن جعوت شاهد جماله. يا أبو العريف، الجمال جمال الروح والأخلاق. أيوة، اسأل مجرب ولا تسأل حكيم. هات يا مجرب فهمني، يعني أجيب وحدة بشعة؟ يا عمي البشع بشع لو تغسل كل يوم، والحلو حلو لو فاك من النوم. أي شو أفهمك بس؟ الشين شين ولو عجنوب كنطار عسل. شو قصدك؟ بتهيني يا أبو إبراهيم؟ قصدي مخك حجر، مش قادر تفهم ولا تستوعب. العقل زينة واللي بلا حزينة. عليك نور، هيك بلشت تفهم. أنا بقصد عنك، اللي ما بطول العنب بيقول عنه حصرم. وليش يا حبيبي؟ شايفني بدي أتجوز يعني؟ أنا الحمد لله اتجوزت ومبسوط. بس أنا مش مبسوط، بدي أتجوز زهيقة العزوبية. ليش لا؟ بس دور لك على واحدة تكون بنت ناس ومسطورة، خذ الأصيلة ونام على الحصيرة. قصدك واحدة حلوة وغنية، غنى من مرته وفقره من مرته. اللي ما يأخذ من قدره دق البين صدره، ولو تجري جري الوحوش غير نصيبك ما تحوش. شكرا يا سيدي على النصايح. قلت الحكي معاك أحسن. يلا سلامات. طول عمرك حسود وبتغار، حطوك للحكي. قالوا له خط قرش واسكت، قال بحط قرشين وبحكي. ولك مين هذا اللي بحط قرشين عشان يحكي؟ يا زمي هذا أبو حكم. أبو حكم الصبح قال لي هيك بسلم عليك. طيب صدقتك. قال عامل حاله أطرش وسمعني، والله صدق المثل اللي قال، يكفيك شر جوعان وشبع. أنا سمعتك، ولك أنت ما إلك صاحب، يا حيف عليك. يا زمي بقصد عن جاره لأبو حكم مش عنك.